للتنمية إلى العدالة في توزيع اللقاحات في إفريقيا في ضوء تحديات إيصال لقاحات كورونا إلى القارة بسبب التفاوت المذهل في عمليات الاستحواذ على اللقاح بين عدة دول غنية والدول الإفريقية، والتي ستظل تعتمد أساسا على مبادرة كوفاكس التي أطلقتها منظمة الصحة العالمية. كما أن الاستحواذ السريع على اللقاح هو مسألة حياة أو موت بالنسبة لإفريقيا، ومن المنظور الاقتصادي سيؤدي هذا البطء في الحصول على اللقاحات في تصعيب عملية محاربة الفقر مواجهة التبعات الاقتصادية السلبية. وتشير التوقعات الحالية إلى أن اقتصاد أفريقيا سينمو بنسبة 3.1% في 2021، بيد أن أكثر من 39 مليون إفريقي قد يعانون من الفقر الشديد بسبب الجائحة. لذلك دعا بنك الإفريقي للتنمية إلى تبني خطة سريعة وشاملة لإعادة هيكلة الديون في إفريقيا عبر آلية تهدف إلى ضمان الاستقرار المالي. وتشير التقديرات إلى أن الناتج المحلي الإجمالي للقارة انكمش بنسبة 2.1% في 2020. ومن المتوقع أن ينمو الناتج المحلي الإجمالي بنسبة 3.4% هذه السنة. تنضم إلينا من القاهرة مالين بلومبرغ نائبة المدير الإقليمي لشمال إفريقيا في البنك الإفريقي للتنمية. أهلا بك مالين. دعينا نبدأ من ملف اللقاحات ودور بنك التنمية في تسهيل هذه العملية وتوزيع اللقاحات بشكل مناسب. شكرا جزيلا. بنك التنمية الإفريقي وخلال العام الماضي وفر تمويلا كبيرا لموازنات جميع الدول الإفريقية، وتحديدا لتستعمل في توفير العناية الطبية المطلوبة، وكذلك الآن من أجل التركيز على شراء اللقاحات. وكبنك تنموي نحن غير معنيين مباشرة في توفير اللقاحات، وإنما نحن نوفر التمويل للحكومات لدعم الموازنات الوطنية من أجل مساعدة هذه الدول على شراء اللقاحات من السوق أيضا. دعيني أسألك، ما هي أبرز الملفات اليوم على أجندة بنك الإفريقي للتنمية؟ بطبيعة الحال جائحة كوفيد-19 غيرت الآفاق الاقتصادية ولا سيما بالتركيز على شمال إفريقيا. رأينا أن الدولة الوحيدة في المنطقة التي حققت نموا إيجابيا كانت مصر وب3.6%، وهذا الأمر بفضل الاستهلاك العالي وتجنب الإغلاق العام بسبب الجائحة، ودون شك أيضا بفضل الإصلاحات الاقتصادية المتخذة منذ 2016 ما جعل البلد أكثر مرونة. فلولا هذه الإصلاحات لكنا أمام وضع مختلف تماما في مصر. لذلك فإن بنك التنمية الإفريقي ومع توفير الدعم للموازنات الوطنية نحن نشجع الدول الأعضاء في إفريقيا وبقوة على تعزيز الجهود الإصلاحية من أجل تطوير الاقتصاد بقوة وبسرعة. هنا في المنطقة نرى أن مصر والمغرب لديهما برامج إصلاح قوية، ونريد المحافظة على هذا الزخم وتعزيز الإصلاحات البنيوية. وفي الجزائر وليبيا وتونس نحن نشجع هذه الدول على اتخاذ إجراءات مشابهة واتخاذ إصلاحات لتنويع الاقتصاد. إذا رأينا أي شيء إيجابي من هذه الأزمة فهو أن هناك فرصة لاتخاذ إصلاحات صعبة من أجل دعم الاقتصاد ولا مناص من فعل ذلك. ظهر لديكم على الموقع اهتمام واضح في الاستثمار في قطاع الطاقة النظيفة، وكان هناك دعم لأنغولا تحديدا في هذا الموضوع. بالنظر إلى المستقبل، إلى أي مدى هناك اهتمام بالبنية التحتية للطاقة النظيفة في أفريقيا من قبلكم؟ بنك التنمية الإفريقي وعندما يتعلق الأمر بالطاقة نحن لا نمول إلا الطاقة النظيفة. في حالة مصر نحن وفرنا التمويل في السابق إلى محطة بنبان للطاقة الشمسية، وهذا العام أو الشهر الماضي تحديدا وافقنا على تمويل محطة كوم أمبو للطاقة الشمسية. وفي الدول الأخرى مثل المغرب نحن دعمنا محطة للطاقة الشمسية
الشمسية. إذن هذا الأمر هو في صميم استراتيجية بنك التنمية الإفريقي، بما في ذلك مبادرة تحويل الصحراء إلى مصدر للطاقة، وهي تشمل منطقة الساحل الإفريقي، ونريد تعزيز إنتاج الطاقة النظيفة من أجل زيادة وتيرة التصنيع في هذه الدول. ومصر لديها خبرة كبيرة في مجال الطاقة المتجددة واستقطاب استثمارات القطاع الخاص في إنتاج الكهرباء، وهذا الأمر أدى دورا قويا في دعم التجربة المصرية للدول الأخرى في المنطقة. وبطبيعة الحال الطاقة المتجددة هي واحدة من الحاجات الأساسية في مجال البنية التحتية، وهي تدعم النمو والوظائف. وبالنسبة لمصر في 2021 لدينا تركيز قوي على البنية التحتية، وهذا الأمر يعني توفير الدعم البرامج الحكومية عبر التمويل ودعم مشاريع القطاع الخاص. وإضافة إلى محطة كوم أومبو وقعنا اتفاقا لمشروع للصرف الصحي ب 109 ملايين يورو في مصر العليا، وأيضا هناك دعم لمشاريع السكة الحديدية، وأيضا دعم لإصلاح قطاع الكهرباء وتوسيع محطات الصرف الصحي، وهناك مشروع في النقل، لأن البنية التحتية الخضراء هذا أمر مهم لدعم تنافسية مصر، وهذا الأمر يدعم أيضا كل الدول في شمال إفريقيا. ونريد استثمار في المزيد من الأموال في هذه المنطقة واستقطاب الاستثمارات إليها. مالين، أيضا البنوك التنموية حول العالم في الفترة الأخيرة تستثمر في مشاريع لها علاقة بالتكنولوجيا، بالعلوم أيضا وفي البيئة. بالنسبة لكم أين يمكن أن تذهب استثماراتكم إلى جانب طبعا الطاقة النظيفة، وما هي أكثر الدول في أفريقيا حاجة إلى هذه الاستثمارات أو الدعم، يعني مش استثمار؟ كل الدول بحاجة متساوية إلى هذه الاستثمارات، وخاصة بما أننا نركز على التكامل الإقليمي في القارة. ليست هناك دولة بمفردها قوية، لكن التعاون بين الدول يجعلها أقوى. وبالنسبة للقارة الإفريقية هي لا يجب أن تصدر المواد الخام الرخيصة فقط، بل أن تزيد قاعدتها التصنيعية. ومع وجود اتفاق للتجارة الحرة في إفريقيا وتخفيف العوائق الجمركية، نحن نتحدث عن سوق بقيمة 3 تريليونات دولار للتجارة، ونحن بحاجة إلى قطاع اتصالات قوي وشبكة بنية تحتية قوية. إذن نحن نريد استقطاب القطاع الخاص لدعم الحكومات من أجل إنشاء هذه المشاريع الخاصة بالبنية التحتية. وفي إفريقيا الشمالية نحن نبحث في الاستثمار في قطاع الاتصالات ودعم هذا القطاع. مالين بلوبرغ، نائبة المدير الإقليمي لشمال إفريقيا في البنك الإفريقي للتنمية، شكرا جزيلا لك وأهلا بك.